بسم الله الرحمن الرحيم. Planning hébergement. Planning hébergement هو une fiche journalière تخرج تبين لي l'occupation تاع لي شامبر في لوتيل. Par exemple اليوم لا دات تاعنا هي le 11/9/2014. Le 11/9/2014 لا شامبر الوحيدة اللي راهي اوكيبي اليوم هي لا شامبر 103 من قبل الكليون محمد هني. معناه بعد ما نكليكي على Planning hébergement remarquez بلي الطابلو هذا راه فيد الوحيد لا شامبر الوحيدة اللي راهي اوكيبي سي لا شامبر 103 بار محمد هني. هنايا تنحط لي تيب تاع اوكيباسيون مثلا اوكيبي ولا ريزيرفي ولا كونفيرمي على حساب الكولر تاع ريزيرفاسيون. الحاجة الثانية اللي نروحو ليها اللي هي فاكتوراسيون كليون. معناه ممكن مثلا كليون اللي درنا ليكزامبل تاعو عبد النور احمد يحب يدي اون فاكتور، نكليكي على فاكتوراسيون كليون، نكليكي على ماج فاكتوراسيون لا ميزاجور فاكتوراسيون، نكليكي على البوطون اجوتي. بعد ما نكليكي اجوتي نسيليكسيوني كليون اللي راه حاب يدي الفاكتوراسيون، سيليكسيوني كليون، نروح نسيليكسيوني مثلا عبد النور احمد، كليكي دوبل كليك يطلع عندي. بعد ما نسيليكسيوني كليون تاعي نسيليكسيوني لي ريزيرفاسيون فاكتوري، كليك على سيليكسيوني ريزيرفاسيون فاكتوري تخرج لي لا ليست تاع لي ريزيرفاسيون اللي عندي. بار اكزومبل ممكن نختار لي ريزيرفاسيون تاع كليون عبد النور. بعد ما نكليكي على عبد تخرج لي لي ريزيرفاسيون تاع كليون اللي لو نون تاعو كونتيان لي 3 لتر، نكليكي دوبل كليك تطلع ريزيرفاسيون تاعو ويطلع لي ادروات الطابلو تاع لي كونسوماسيون اللي كونسوماهم هذا كليون في هذه الريزيرفاسيون. نكليكي على البوطون امبريمي تخرج لي لا فاكتور ديتايي، لا شامبر اوكيبي، تيب دو شامبر، دات ديبي دات فان، نومبر دو نويتي، بري بار جور اي جلوبال hébergement. وعندي لا سوم تاع لي كونسوماسيون تخرج لي توتال كونسوماسيون، ريميز إلا عندو ريميز، لا سوم جلوبال ناقص الريميز يعطيني المونطون اور تاكس بليس المونطون تيفيا 7%، لو تي تي سي 18404 اون لتر 18404 دينار الجيريان. نغلا ممكن نامبريمي لا ليست تاع لي فاكتور تاوعي من البوطون ولا من التيتر امبريمي، وهذا بعد ما نسيليكسيوني لا بيريود اللي باين نخرج لا ليست تاع لي فاكتور فيها. ممكن نختار مثلا لو موا من 01/09 حتى لو 21/9/2014 ريشيرشي يعطيني كامل لي فاكتور اللي صراو اونتر لو 1/9 et لو 21/9. ممكن كليكي على البوطون امبريمي يخرج لي لا ليست تاع لي فاكتور اون ديتاي، لو كليون، دات فاكتور، ريميز إلا كان عنده ريميز، مونطون اور تاكس، مونطون تيفيا، مونطون تي تي سي، مود بايمون، نيميرو تشيك، ويعطيني لا سوم تاع شاك كاز. مثلا لا كاز مونطون اور تاكس، لا سوم اور تاكس، لا سوم تيفيا، لا سوم تي تي سي.